لما بنوصل لموضوع المصارف ببين انه هيدي الموازنة كمان هي نكتة. إذا نحن بنفوت على الموازنة أو مشروع موازنة 2021 بنلاقي إنه لا في دولة ولا في موازنة. تنقدر نعمل قراءة للموازنة في مفهومين لازم نعرفهم بطريقة مبسطة. الدولة هي شكل من أشكال التنظيم اللي بتدير المجتمع وبتهتم بشؤونه، والموازنة مفروض تكون هي الساق اللي بيسمح لهيدي الدولة إنها تاخد السياسات اللازمة والقرارات اللازمة لتدير شؤون هذا المجتمع. النقاش هون ما بطل موضوع تقني ولا قانوني، هو الموضوع سياسي بامتياز، لأنه الموازنة هو تعبير مثل ما قلنا عن السياسة اللي بدها تنتهجها الدولة، وواضح أنه الدولة ما بدها تاخد أي قرار وما بدها تحمي هذا المجتمع، ناطرة حدا يجي يدير هذا المجتمع بالنيابة عنه. إذا بنشوف نحن بالفلسفة تبعت الموازنة والمقدمة تبعتها بنلاقي إنه الدولة عم تعترف بكل الأزمات اللي نحن واجهناها بال2020، الأزمة النقدية، المالية، أزمة الاقتصاد، أزمة المصارف، أزمة اللي تولدت من بعد انفجار المرفأ، أزمة الكورونا إلى آخره. بس لما بتروح هي لكرمال تفصل شو بدها تعمل ببنود الموازنة بنلاقيها إنه هي ما أخذ ولا أي قرار بيواكب هيدي الأزمات وبيعالجها، وكأنه هي ناطرة خارج ما وبتوحي إنه هو صندوق النقد الدولي لكرمال يجي ياخد هيدا القرارات عنا. فالميلة بتكون حميت حالها من اتخاذ اي قرار، وبتكون كبت المواجهة كأنه بين الناس وبين صندوق النقد، وهي انسحبت من مسؤوليتها كدولة لإدارة شؤون المجتمع. أكيد هذا الشيء حيكون عنده تبعات كتيرة، لأنه نحن بسنة 2020 الإيرادات تراجعت أو تحصيل الإيرادات تراجع عن ما كان قبله بال2019، ولا شك أنه بال2021 رح يتراجع التحصيل أكتر وأكتر لعدم قدرة العالم على أنه هي تقدر تسدد الضرائب المكلفة فيها. يعني 14,000 مليار اللي عم تقول أنه هي الإيرادات اللي رح تجبيها خلال هيدي السنة اللي هي نفسها مثل سنة الماضية رغم التنكر الواضح لكل الأزمات اللي نحن عم نعيشها، هو رقم وهمي أو رقم هيك إنه نحن مهم إنه عبينا أرقام. اليوم لما انهارت الدولة وانهارت وصار في هيدا الأزمة كلها، بدل ما تكون هي عم بتحمي هدول العالم وتشوف شو بدها تعمل فيهم، لا قررت انه خلص ما بقى فينا نعملكم اكتر من هيك، رح تصير تقتطع لهم من معاشاتهم الامتيازات اللي اخذوها وتحولهم لنظام نهاية الخدمة مثل ما صاير بالقطاع الخاص. يعني بدل ما تكون نحن عم نعطي كل العالم بظل هيدا الأزمة الامتيازات ذاتها تبع القطاع العام، صار القطاع العام عم بيتقشط امتيازاته ويصير مثله مثل كل العالم. منلاقي هون انه هي مكمله بنفس السياسات، نفس نهج التفكير ونفس نهج عمل القطاع المصرفي، انه نحن نضلنا نستقطب دولارات من الخارج لكرمال نوظفها بالنموذج الاقتصادي اللي هو هر. في بس هيك خبريه مهضومه اخترعوها اللي هي ضريبه التكافل والتضامن، بس هي فعليا هي تكافل وتضامن بين الدوله وبين المصارف. ليه؟ لانه هيدي الضريبه بتقول انه هي رح تعمل اقتطاع ضريبه من 1 ل 2% حسب شريحه الوديعه من مليون وطلوع على الودائع اللي هي بالدولار لكرمال ترجع تعيد توزيعها. هلا فعليا هيدي الضريبه رح تكون عم تتاخد بالليره مش بالدولار، وهيدا عمليا هو طبع للليره. يعني الدوله ما بدها تصدر سندات خزينه، فهي اخترعت هيدي الضريبة لتعوض الإيرادات اللي رح تفوتها، وبنفس الوقت بتكون عم بتفيد المصارف بشطبوا شوية دولارات من عندهم. بس طبعا هودول الإجراءين أو هودول التبعتين رح يكون عندهم انعكاساتهم على العالم اللي هن حيدفعوا الثمن، لأنه طبع الليرات الزايدة رح تنعكس على انهيار إضافي بسعر الصرف.